في يوم من الأيام، كان هناك صبي صغير يعيش مع والده في قرية. قام والد الصبي بزراعة شجرة بالقرب من منزلهم، وكان والد الصبي يسقي الشجرة كل يوم، بينما كان الصبي يراقب بصمت. في أحد الأيام سأل الصبي والده عن سبب قيامه بزرع الشجرة، فأخبره والده أن الأشجار مثل الأطفال، وأنه في البداية عليك أن تسقيها وتغذيها، وعندما تكبر بشكل صحيح يمكنك الجلوس تحت ظلها وهي تغذيك. بعد ذلك كبرت الشجرة بشكل كبير وقوي وازدهرت أكثر. شعرت الشجرة بارتياح كبير في القيام بواجباتها اليومية. كل يوم كانت الشجرة تنشر أغصانها مثل أذرعها حتى تتمكن الطيور المتعبة من الجلوس وأخذ قسط من الراحة أثناء رحلتها، فقد نمت بكثرة، وأوراقها الكثيفة كانت تريح الحيوانات والبشر من حرارة الشمس، وأنبتت أيضا ثمارا سقطت وأشبعت جوع الكائنات، كما كانت لها زهور جميلة تهدئ عقول وقلوب الناظرين. جذورها تتعمق وساعدت في تجفيف المياه والأرض العطشة، وامتصت الكربون الموجود في الهواء، وعادت سعيدة في الهواء النقي إلى الخليقة. عاشت الشجرة حياة سعيدة وراضية للغاية. مرت سنوات ولم تترك الشجرة يوما ضائعا لخدمة الكوكب. لقد فقدت نفسها في خدمة واجبها، لقد خدمت وخدمت وساعدت وأعطت ووقفت منتصبة بصمت، ولا تسعى للحصول على أي شيء من العالم، ولا تتذكر كل ما تفعله من أجل العالم، ولا حتى للحظة واحدة من التفكير في أن العالم طلب شيئا في المقابل. ولم يكن لدى الشجرة أي غرور لطلب أي شيء مقابل أولئك الذين خدمتهم. بهذه الطبيعة المتمثلة في عطاء الشجرة كبرت الشجرة وأصبحت تعرف باسم شجرة العطاء. وفي الوقت نفسه وفي هذه الأثناء نشأ الشاب في عملية تفكير مختلفة، حيث نشأ كباحث. على عكس الشجرة التي نماها والده تماما والتي كانت معطاءة، الشاب كان رجلا أنانيا جشعا، وكانت رغباته لا تنتهي أبدا. عندما لا يمكن تحقيق رغباته كان الشاب غاضبا ومنزعجا من التقاط الأشياء ورميها، وكلما تحققت رغباته كان لديه على الفور مجموعة أخرى من الرغبات. وبهذه الطريقة عاش الشاب تعيسا، ويسعى إلى أن يكون جشعا ولم يتحقق على الإطلاق، وكان عالقا في دائرة الرغبات المؤذية التي عندما لا تتحقق دائما تؤدي إلى الغضب، وعندما تتحقق تؤدي إلى رغبات جديدة، وهي دورة نموذجية من الرغبة. بسبب طبيعة الشاب الغاضبة فقد تخلى عنه أصدقاؤه وزوجته وأطفاله، وفي النهاية ترك قريته وأصبح وحيدا تماما، وأصبح بلا مأوى، وشعر أنه طوال حياته كان يعمل ويعيش من أجل عائلته وأصدقائه وجيرانه ومجتمعه، واليوم تم التخلي عنه وتركه وحيدا من قبل الجميع. دخل في حالة من الشفقة على الذات، وابتلعته مشاعر إيذاء الذات، وعاش حياته يلعن العالم، ينادي بصوت عال أن العالم استخدمه، وكان يتجول في القرية كالمجنون ويصرخ بصوت عال: لقد تخلى عني العالم واستخدمني. وفي النهاية جلس تحت ظل الشجرة التي غرسها والده. الشجرة كعادتها كانت تغني وفرحة في خدمتها اليومية للعالم، والطيور على أغصانها تأكل ثمارها وتستمتع بظلها. لقد فقدت الشجرة نفسها في متعة خدمة العالم. فجأة انقطعت الشجرة عن التأمل
وعن واجباتها على يد الشاب الذي كان يجلس على جذعها ويبكي. سألت شجرة العطاء الشاب عندما رأته يبكي: ماذا حدث؟ أجاب الشاب: هذا العالم استخدمني، لقد استخدمني الجميع، لقد جئت للتو إلى هذا العالم لاستخدامي. كان هنالك طائر يشاهد المشهد كاملا من بعيد على جبله، وبدأ يضحك بصوت عال وهو يمسك بطنه، وطلب من الأرنب أن ينظر إلى المشهد وهو يشير إلى الشجرة. الأرنب ينظر إليهم وقال للطائر: هذه هي سخرية الحياة، حيث أن الإنسان فقد نفسه في حزن الوجود فقط لأنه يريد ويريد، فيشعر الإنسان بالثقل فيعاني ويتألم ويموت وهو يشتهي. الآخر وهو أن الشجرة قد فقدت نفسها في العطاء والعطاء. تلك الشجرة سوف تزدهر أكثر وتشعر بالنور، وسترتفع وترتفع للأعلى. كلاهما زرعهما نفس الرجل، ولكن كلاهما سلكا طرقا مختلفة، كلاهما استخدمهما العالم. نحن جميعا هنا ليستخدمنا العالم، وإنه لأمر رائع أن يستخدمنا الوجود. ثم اعتزل الأرنب والطائر في أكواخهم لإعداد كوب من الشاي. كما ترى في الحياة وفي حياتك، إن أهمية تنمية عادات قوية في حياتنا لا يمكن إنكارها من خلال ممارسة العادات بوعي، مثل الامتنان، اليقظة الذهنية، الرحمة، القوة الداخلية والبساطة. يمكننا تحقيق تحولات إيجابية وتعزيز رفاهيتنا العامة. هذه العادات تشكل الأساس لحياة متوازنة ومليئة بالمعاني. إن التحول الحقيقي يبدأ بالتأمل الذاتي والنمو الشخصي. من خلال التركيز على تحسين أنفسنا يمكننا التأثير بشكل إيجابي على العالم من حولنا، وإلهام الآخرين للشروع في رحلاتهم الخاصة لاكتشاف الذات. فكل خطوة نخطوها نحو تطوير ذاتنا تساهم في تشكيل عالم أفضل وأكثر تناغماً. عادة تنمية الامتنان تذكرنا بتقدير النعم في حياتنا مهما كانت صغيرة. من خلال الاعتراف والامتنان لما لدينا نفتح أنفسنا للوفرة والرضا. الامتنان يخلق فينا شعوراً بالبهجة والسكينة، ويعلمنا أن ننظر إلى الحياة بعين الرضا والتفاؤل. هذه النظرة الإيجابية تساعدنا على التعامل مع التحديات بروح مرنة وقوية، تتيح لنا ممارسة اليقظة الذهنية أن نكون حاضرين بشكل كامل في كل لحظة، مما يؤدي إلى قدر أكبر من الوضوح والسلام الداخلي. من خلال مراقبة أفكارنا وعواطفنا دون الحكم، يمكننا اتخاذ قرارات أكثر حكمة وتجربة إحساس أعمق بالسلام. اليقظة تعلمنا أن نعيش اللحظة الحالية بكل تفاصيلها، وأن نجد الجمال في الأشياء البسيطة التي قد نتجاهلها في حياتنا اليومية المزدحمة. إن عادة ممارسة التعاطف تعلمنا أهمية التعاطف واللطف تجاه الآخرين، من خلال مد يد المساعدة وخدمة الآخرين. بإنكار الذات نحن لا نحسن قيمتنا فحسب، بل نخلق أيضاً تأثيراً إيجابياً على حياة من حولنا. التعاطف يعزز روابطنا الاجتماعية ويجعلنا نشعر بأننا جزء من مجتمع أكبر. إن تقديم الدعم للآخرين يمنحنا إحساساً عميقاً بالرضا والسعادة، ويخلق دوامة من الخير والعطاء في محيطنا. القوة الداخلية هي عادة أخرى حيوية يجب علينا تنميتها. إنها تتعلق بالقدرة على مواجهة التحديات بثقة وثبات، والقدرة على التعافي من الصعوبات بقوة أكبر. القوة الداخلية تمنحنا المرونة التي نحتاجها للاستمرار في مسيرتنا نحو تحقيق أهدافنا وأحلامنا. إنها مصدر للطاقة والتحفيز الداخلي
الذي يدفعنا للتقدم رغم كل العقبات. البساطة في الحياة تعني التخلي عن التعقيدات الزائدة والتركيز على ما هو مهم حقاً. من خلال تبني البساطة يمكننا تقليل التوتر والضغوطات اليومية وفتح المجال لتجربة حياة أكثر هدوءاً وراحة. البساطة تعني إيجاد السعادة في الأشياء البسيطة والتمتع باللحظات الصغيرة التي قد تضيع في زحمة الحياة. تذكر أنه من خلال تبني هذه العادات القوية يمكننا تحسين قيمتنا وتحويل حياتنا، بالإضافة إلى إلهام الآخرين والتأثير عليهم بشكل إيجابي. المفتاح يكمن في الممارسة المستمرة للتأمل الذاتي ورغبة حقيقية في النمو الشخصي والتغيير الإيجابي. إن التحول الإيجابي ليس مجرد هدف نسعى لتحقيقه، بل هو رحلة مستمرة نتعلم فيها ونتطور مع كل خطوة نخطوها. ببذل الجهد المستمر والمثابرة يمكننا أن نصبح أفضل نسخة من أنفسنا ونساهم في بناء عالم أكثر سلاماً وازدهاراً. إن تنمية الامتنان هي الخطوة الأولى نحو التحول. استيقظ كل صباح وأعرب عن الامتنان للنعم الموجودة في حياتك. الامتنان سيفتح الأبواب للوفرة والرضا. اعتنق هذه العادة وابدأ كل يوم بالتفكير في أفراح بسيطة في حياتك، مثل أشعة الشمس الدافئة وصوت النهر الهادئ وضحكة الأطفال الذين يلعبون. أدرك أنه حتى في خضم التحديات كانت هناك دائما أسباب للشعور بالامتنان.